Assalamu alaikum wa rahmatullah. Les khois, un petit projet, mini projet, gestion de vente de matériel informatique. Donc, bismillah. Litnis Beans, on crée un nouveau projet. Gestion vente مثلا تأكد انك خيت من كلاس ما مديكوشياش فينيش كانت هاد المسبقة على التقول ديال شي مرات راه البيسي عندي على قد الحال ودابا كنسجل فكيتقال فوق غير شي مرات يتعطل فكانت هاد المسبقة جيستيون فونت سهلت تكريا source package هنا نكريي new جيفريم فورم نسميه جيست فونت مثلا جيست فونت فينيش نكبر الفورم ديالي. اول حاجه ندير واحد لو تيتر دونك واحد اللابيل edit texte gestion de vente de matériel informatique. نكبر police 24 centré نبدل la couleur صافي. نحتاج واحد 3 لابيل هنا texte produit prix nombre. هنا ندير كومبو بوكس هي اللي عندي فيها اللائحه ديال لي برودوي. هنا ونجي الموديل نكليكي هنا نختار اللائحه ديال لي برودوي اللي عندي كلافي سوري écran modem carte son carte graphique des RAM كنسقط هذا كافي. ندير بواتيي دونك اختاريت لا ليست ديال لي برودوي. اللي بغا يزيد لا ليست ديال برودوي يزيدها. هنا قدام لو بري غنديرو تكست فيلد edit text نخويها ميسوا والو غنكوبيها ندير بحالها لتحت. وديما بقاو تفكروا تغنوميو لي كومبوزون في لا ميم بلاص باش ما تنساوهاش من بعد. دونك شونج فاريابل نيم نسميها cmp produit. هادو txt prix ou txt nombre. Bouton droit, change variable name, txt prix.
prix txt nombre. غنزيد هنا دو ليست. تأكدوا ان ليست تجيبوها من AWT ماشي من سوينغ. فاش درتها من سوينغ دات لي دي بروبليم، فديروها من AWT. ليست الاولى نكوبيها نسميهم change variable name list produit. هادي change variable name list montant. شنو الفائده ديال هاد لي ليست؟ لما غتختار واحد لو برودوي من هنا وتكتب لو بري ديالو وتكتب لو نومبر ديال داك لو برودوي اللي بغيتي شحال بغيتي تشري من واحد منه، فهنا يكتب ليا لو برودوي وهنا يضرب لو بري في لو نومبر ويكتب ليا لو مونطون اللي غنخلص هذاك لو برودوي. حاجه اخرى بغيت نزيد لابيل، دابا نرجعو لسوينغ AWT يزيدو من على لي ليست، داكشي الاخر بقاو تزيدوه من سوينغ كونترول. فنزيدو لابيل هنا تحت هاد لا ليست بلا ايديت تكست نخويها و بوردور، نجي لا بوردور هنا نقلب على بوردر لاين بوردر ونكوبيها كولي. هاد لو بروبليم في نيتبينز دابا تلاحظوه مزيان الا بغيتو كتخدمو مع نيتبينز كيبقى يكبر ويصغر الحوايج راسو شي مرات. دونك غنمشي نبدل لو نون ديال هادي LBL برودوي وهادي LBL مونطون. وغنزيد 4 بوطون هنا، دي بوطون ها البوطون الاول غنكبرو ايديت تكست غنسميه اجوتي، نكوبيه نكوليه 4 فوا CTRL V CTRL V ونبدل لو تكست نرجعو سوبريمي هنا effacer وهنا quitter. هكذا نكون سالينا الوضع ديال لي كومبوزون هنا. ودابا نبداو بالكود. فاول بوطون نبدا بالكود ديالو هو كيتي، حيت ساهل نبداو به، هو الاول نشوفكم منه اكشن بيرفورمد. كاينه ميثود اخرى انك دوبل كليكي عليه، يعني انك وليت نخدم بهادي. فيدينا الباست كود نسوبريمي هادشي اللي عطاني، والكود ديال البوطون كيتي هو هذا دايما سيستم بوان اكزيت 0 entre les parenthèses. هذا هو الكود ديال البوطون كيتي دايما. دونك نرجع ما نوميتهمش، ما غنوميتش هادو، خاصك كاملين ندوزو عليهم نغنوميهم. btn اجوتي. الاحسن ديما الواحد يسمي لي بوطون ديالو، ما يعتمدش على يسمي لي كومبوزون ديالو، ما يعتمدش على لي نون اللي كيعطيهم ليه نيتبينز. btn
supprimer btn effacer btn quitter. Donc d'abord le bouton ajouter, je vais utiliser lire. بغيت لما تكليكي على اجوتي يشد لو برودوي سيليكسيوني ويحطو هنايا ويضرب لو بري في لو نومبر ويحط ليا لو مونطون اللي غيخرج هنايا. فندوز كليك على اجوتي باش ندخل الكود ديالو. فشنو نحتاج 4 فاريابل بعدا في الاول. فاريابل نحط فيها لو برودوي غتكون دو تيب شين دو كاركتير دونك سترينغ. Une variable نحط فيها le prix غتكون de type double. Une variable نحط فيها le nombre غتكون de type int لأنها entier. و variable montant اللي غتشد لينا الضرب ديال le prix في le nombre. Donc غنكري هاد لي 4 variables string produit point virgule double prix virgule int nombre double montant. Fait produit, je vais confier l'élément sélectionné de combo box. Donc produit égale cmb produit point get selected item. وعطيني ان ايرور يعني غنخليها حتى هي باش نشرح لكم شنو هي هاد الايرور لان ديما كطرا خصكم تعرفوا كيفاش تحلوها. ها هي الايرور. الايرور اللي كيعطينا شنو هي انكومباتيبل تيب معنى لي دو تيب اللي ما بين ديك ايغال سو انكومباتيبل. برودوي سي دو تيب دوبل وهادشي اللي هنا ليليمون سيليكسيوني كيعطينا ان تيب اوبجي ماشي دو تيب شين كاركتير. فخصنا نشدو هذا كامل ونحولوه لسترينغ. باش تحولوه لسترينغ ساهله تجي هنا بوان فيرغول تو سترينغ ولا لا العزول. لا فاريابل الثانيه بري شنو خصنا نديرو فيها؟ خصنا نديرو فيها تكست فيلد اللي كاين خصنا نديرو فيها لو بري اللي مكتوب في التكست فيلد بري يعني في التكست بري. دونك بري ايغال txt prix point get text. عيطيني تاني une erreur. علاش؟ لأن نفس الايرور incompatible type. علاش؟ لأن get text كتعطينا ان string و prix c'est un double فخصنا نحولو هذا لدوبل. كي كنحولوه نجيو قبل هنا نكتبو دوبل بالدي ماجيسكول point parse double حل لا بارونتيز ونسدها من بعد لا بارونتيز ديال get text. فاشنو كدير لا ميثود بارس دوبل؟ لا ميثود بارس دوبل دو لا كلاس دوبل اش كدير؟ كتشد لينا اي حاجه حطيتيها اونتر هاد لي بارونتيز ديال بارس دوبل وكتحول لينا لو تيب دوبل. فاحنا حطينا تيب شنت كاركتير داخل منها فحولات لنا لو تيب دوبل. فهنا مابقاش عندنا مشكل لان كنحطو في لا فاريابل بري اون فالور دوبل. غندير لا ميم شوز بالنسبه للنومبر. نومبر ايغال دابا ماشي دوبل انتيجر لان نحولو من اونتي انتيجر بوان بارس int
txt nombre. La même chose اللي درنا الفوق كنديرها دابا هنا. point get text. شنو كتقول لي؟ كتقول لي شد ليا لو نومبر اللي مكتوب في لا زون دو تكست txt nombre وحولوا ليا انتيجر وحطوا ليا في لا فاريابل نومبر. اشنو بغينا من بعد نديرو؟ مونطون نحطو فيها الدور ديال دوك لي فاريابل. مونطون ايكالا نومبر فوا بري. اشنو دابا بغينا هاد لو برودوي وهاد لو مونطون نزيدوهم في دوك لي دو ليست. دونك ليست برودوي بوين add item. والايتم اللي بغيت نزيدو هو برودوي، راه داير راسو. لا ميم شوز بالنسبه للاخر ليست شنو سميتها ليست مونطون بوين add item. والاليمون اللي بغيتو يتزاد لداخل هو ليست مونطون انسيستي. والاليمون اللي بغيت ناجوتي هو مونطون. كيعطينا ايرور. علاش؟ لان كيقول لك اد ايتم خصك دير فيها سولمون اون شين كاركتير، فعطينا عاوتاني ديك انكومباتيبلتي. اد ايتم ما كتزيد فيها غير شين دو كاركتير، انت دايرت ليه هنايا مونطون دو تيب دوبل، فخصنا نحولوه. باش نحولوه من شين كاركتير لدوبل، من دوبل شين كاركتير، نديرو string point value of كاين هنا واحد بارونتيز. دونك دابا كنعتقد سالينا لو بوطون اجوتي. Donc غنتاخدو البوطون effacer. droit event action performed. البوطون effacer بغيتو يمسح ليا كلشي، يمسح ليا لي ليست، يمسح ليا لي لابيل، ويمسح ليا لي تكست فيلد. liste produit point remove items. كنعتقد يلا remove all كيخول كلشي. نكوبي هادشي باش منعاودش. liste montant نكولي داكشي ولي تكست فيلد txt prix point set text. لو تكست اللي بغينا نديرو والو، دونك كندير دوبل كوت، نكوبي هادي txt nombre point و lbl
produit حتى هي بغيتها 3 و LBL مون شو سميتها LBL مونطون كاين LBL produit و LBL مونطون كونترول في دونك كيفاسي كلشي حق نسينا واحد الحاجه في بوطون اجوتي لما بغيت كليكي على اجوتي كليكي على اجوتي لما اجوتا هنا هذا يافيشي ليا لو نومبر ديال لي برودوي اللي كيديروا هنا دونك لازم كلافيي يكتبلك واحد الا تيمبعت سوري لي جوج الا تيمبعت اكرون لي 3 وهنا يافيشي لا الصوم ديال لي مونطون اللي كاينين هنا دونك نرجع للكود ديال البوطون اجوتي نزيد هنا une autre variable la variable الاولى تكون de type int compter égale à 0 int compter égale à 0 اشنو غنديرو فيها غيشد لما تكليكي يحسب لو نومبر ديليمون في سميتها في لا ليست ويحطو في لا فاريابل كونت دونك كونتي بوان ماشي كونتي بوان كونتي ايكال ليست برودوي بوان get item count يعني يحسب لينا لي زيلمون اللي كاينين في لا ليست وحتى في كونتي ايوا فين بغينا ندير هادشي في لابيل دونك LBL produit point set text نحطو فيها كونتي دابا لو توتال كيعطينا هنا اون ايرور الايرور ديال دايما سات تكست خصك تحط فيها شند كاركتر و كونتي سي دو تيب انت دونك خصنا نحولو دونك string بوان value of بحال لي بارونتيز نسد لي بارونتيز دونك ليرور غتمشي غنكريي اون فاريابل اخرى تزلينا لو توتال غتكون دو تيب دوبل دونك دوبل توتال بوان فيرغول توتال سبتها هكذا لا فاريابل توتال يكون فيها في الاول يكون فيها 0 égale à 0 غتبقى كلما كليكيتي على البوطون اجوتي لما يحسب داك لو مونطون يزيدو على لو توتال دونك توتال égale à total plus montant بوان فيرغول فالمونطون يكون فيه 0 لما تكليكي يحسب لك لو مونطون ويحطو ويزيدو على التوتال وانت غادي بحال هكا وفين بغينا نحط التوتال في LBL مونطون دونك LBL مونطون غنكوبي هاد لا لين هنا باش منعرفش نكتبها كاملة كونترول سي كونترول في غنبدل فيها كونتي هنا غتولي توتال دابا كنعتقد سالينا البوطون اجوتي
كنعتقد نتوقف هاد الساعه، تندير البوطون سوبريمي في الفيديو الجاي ان شاء الله، هي اللي بقات ونختم بها باذن الله. السلام عليكم.